سألني أحد الأصدقاء ليش ريال مدريد مختلف؟ فتذكرت بسلسلة تفاصيل كرة القدم اللي أنا عم بعملها، تذكرت حادثة كتير مهمة بريال مدريد لما وصل جوزيه مورينيو على تدريب الريال مدريد بال2010. طلب تغيير تصميم الممر المؤدي لغرفة الملابس بملعب سانتياغو برنابيو. طلب انه ينحط صور من انجازات النادي ككل، مشان لما بيمرقوا اللاعبي بين هدول الانجازات يحسوا انه هني عايشين تاريخ عريق او منتميين لتاريخ عريق. والاهم من هيك انه طلب ينحط مراية بنهاية الرواق، مشان لما يمرقوا اللعيبة يشوفوا انه هني لابسين تيشيرت ريال مدريد. ما في شيء بالصدفة بريال مدريد، نادي كبير عظيم، وأنا عشت تجربة، عندي تجربة معاهم بريال مدريد، وعندي فيديو لذيذ جدا كنت عم أقول فيه هلأ عم تشوفوا حتى الراهبات عم يزوروا سانتياغو برنابيو. إذا بتعرفوا القصص هيك اكتبوا لنا إياها بالتعليقات.